قال محمد هو ابن مالك أحمد رب الله خير مالك مصليا على النبي المصطفى وآله المستكملين الشرفا قال محمد هو ابن مالك أحمد رب الله خير مالك مصليا على النبي المصطفى وآله المستكملين الشرفا وأستعين الله في ألفية مقصد النحو بها محوية تقرب الأقصى بلفظ مجاز وتبسط البدل بوعد منجاز وتقتضي رضا بغير سخط فائقة ألفية ابن معطي وهو بسبك حائز تفضيلا مستوجب ثنائي الجميلا والله يقضي بحيبة وفرال وله في درجة الأخيرة كلامنا لفظ مفيد كاستقم واسم وفعل ثم حرف الكلم واحده كلمة والقول عام وكلمة بها كلام قد يؤام بالجر والتنوين والندى وآل ومسند للاسم تمييز حصل بتفعلت واتت ويفعل ونون أقبلا فعل ينجلس وهما الحرف كهل وفي ولم فعل مضارع يلي لم كيشاء وماضي الأفعال بالتمييز وسيم بنون فعل الأمر إن أمر فهيم والأمر إن لم يكن النون مهل فيه هو اسم النحو صاه وحيهال والاسم منه معرب ومبني للشبه من الحروف مدن كالشبه الوضعي في اسم جئتنا والمعنوي في متى وفي هنا وكنيابة عن الفعل بلا تأثر وكافتقار أصيلا ومعرب الأسماء ما قد سلما من شبه الحرف كأرض وسما وفعل أمر ومضي بني وأعرب مضارعا إن عليا من نون توكيد مبشر ومن نون إنس كيرعن منفوتين وكل حرف مستحق للبناء والأصل في المبني أن يسكنا ومنه ذو فتح وذو كسر وضم كأين أمس حيث وسكن كان ورفع والنسب جعلا إعراب الاسم وفعل نحو لن أهاب والاسم قد خصص بالجر كما قد خصص فعل بأي جزما فارفع بضم وانسبا فتحا وجر كسرا كذكر الله عبده يسور وزن بتسكين وغير ما ذكر ينوب نحو جاءه بني نمير وارفع بواو وانسبن بالالف وجر بياء ما من الاسماء سب من ذاك ذو إن شحبات أبانا والفم حيث الميم منه بانا أب أخ هام كذاك وهن والنقص في هذا الأخير أحسن وفي أب وتاليه ينظر وقصرها من نقصهن أشهر وشرط ذا الإعراب أن يضبن للياك جاء أخو أبي كذا اعتلا بالألف الرفاع المثنى وكلا إذا بمضمر مضافا مسلا كلتا كذا كاثنان واثنتان كابنين وابنتين يجريان وتخلف الياء في جميعها الألف جرا ونسبا بعد فتح قد أولي وارفع بواو وبي يجر وسيب سليم جمع عامر ومذنب وشبه ذين وبه 20 وبابه ألحق والأهلون
شد واسنونا وبابه ومثل حين قد يلد ذا الباب وهو عند قوم يطرد ونون مجموع وما به التحق فافتوقل من بكسره نطق ونون ما ثني والملحق بعكس ذاك استعمله فانتبه